عصايتي السحرية، خل ألبس الفروزة. مالك شو اخبارك؟ في عندك بكرة حفلة؟ راح اجي عندكم ان شاء الله. يلا هلا بدي اروح امكيج حالي عشان بكرة او بكرة الحفلة، وبظبط لك حالك وبلبس. مين جاي بكرة على الحفلة؟ ما بحب هالبنت. شو ناقصني البنت تيجي معانا؟ يعني تحكيش معانا وبتغلبنا، انا اكتر وحدة منها. ها؟ بكرة الحفلة ان شاء الله باجي عندكم. راح اكلة واحدة فيهم. يلا خلينا نروح. طيب هلا رح نبلش. ها للوجه. ايه هذا عادي خليه. هلا نغطي شوي. وما في خلص. هين حطينا. هينا. Wow surprise cute. شايفون؟ طيب هذا تبع الوجه. هلا راح اروح ابلش. هلا ببلش اشي ثاني. بحط هذا. طيب هلا نطص في ايدنا هيك مكياج. عمري بشوفه كل يوم بشتري نتسلق فيه. شايفون؟ نحط كمان منه عشان نخلص. كمان هيك كمان نحط كمان، وراح نحركه بإيدينا. شايفون؟ شايفون؟ شايفون كيف بحط؟ بدنا اياه نحط كمان. هلا نحط كمان من هذا. ياي. هلا اول اشي نبلش هذا، بعدين نبلش اشي تاني. هاي بدي الاخضر. هيك خليه وجهي. حلوين. هلا خليني هيك. شوفوا نحط فوق العيون. طيب رح احط blue، رح احط من هذا. ايوه هلا blue. كمان نحط pink. هلا نحط كمان. لا بكرة عشان هلا نبلش الدور الثاني. نحط لها شو اسمه هاد من عندها. هلا نحط كمان هاد. حطيت هاد، حطيته هاد اسودي. كمان اخ خليه كبير. شو هذا؟ رح نشيل هاي ضر شعراتي. كاميرا عم تزبط. عملت برافو في المكياج، كل شوي بحط مكياج وبمسح. هلا بدي اجهز حالي واجيلك. يلا باي. مش عارفة احط مكياج. واو عصا سحرية. كذا حصلت السحرية. خلينا أصير فروزن، بدي أطلع زي فروزن أحلى وحدة. عصاية السحرية، خليني ألبس اللي فروزن.